بانثر، كابوس ألماني حامل للطائرات لن تنجو منه الدبابات الروسية. بالعودة قليلا إلى صفحات التاريخ، لا نجد أي أحاديث عن جيش ألمانيا العظمى بعد خسارته في الحرب العالمية الثانية، لكن ذاك الصمت لا يعني نهاية تلك القوة. وكعادتها مفاجآت عسكرية ألمانية بالجملة، كان آخرها كشف النقاب عن الدبابة بانثر كي اف 51 أو الفهد، والتي من المعيب أن تقارن بأحدث الدبابات حول العالم، سواء كانت رامات الروسية أو أبرامس الأمريكية أو ميركافا الإسرائيلية أو ألتاي التركية، وحتى تايب 99 الصينية. شكلها مستوحى من المستقبل وتعطي انطباعا أنها مخصصة لاحتلال الكواكب والفضاء، لكنها في الحقيقة دبابة قوية ومتطورة وشرسة، ولا نبالغ لو قلنا إنه بوسع دبابة واحدة منها فقط تدمير لواء دبابات معادي. نقدم لك عزيزي المشاهد في هذا الفيديو مراجعة شاملة وتفصيلية لقدرات الفهد الألماني، أخطر دبابة حاملة للطائرات على سطح الأرض. القدرات القتالية. تأتي الدبابة الألمانية الأحدث حتى إعداد هذا الفيديو بمدفع من إنتاج شركة راين ماتل بعيار ذخائر غير تقليدية، فهي تستخدم العيار 130 ملم على غير عادة الدبابات الألمانية أو الدبابات الغربية عموما، والتي تستخدم ذخائرا من عيار 120 ملم. فقد وجد المهندسون العسكريون أن ذخائر 130 توفر مدى أبعد بنسبة 20% ودقة أعلى في تحقيق الإصابات بنسبة 30% مقارنة بالذخائر التقليدية من عيار 120 ملم. لا يحتاج المدفع إلى تدخل من قبل طاقم الدبابة خلال عمليات التحميل، لكونه مجهز بمنجنيق داخلي يقوم بتحميل الذخائر وتفريغ حجرة الانفجار بشكل تلقائي، مما ساهم برفع معدل إطلاق النار إلى قذيفة واحدة لكل 7 ثوان ونصف. ويتميز هذا المدفع بقدرته على التسديد بزاوية تتراوح بين -9 درجات وحتى 22 درجة ارتفاع، أي أنها قادرة على تسديد المدفع وهي بارتفاع أعلى من أهدافها بكثير، وهذه الميزة تفتقر لها جميع الدبابات المنافسين. وتمتلك الدبابة النمر رشاشا متوسط المدى من عيار 12.7 ملم، يوفر لطاقم المركبة استهداف المركبات والأفراد والطائرات التي تحلق على علو منخفض، ويساعد في تصويب قذائف المدفع الرئيسي ضد الأهداف القريبة، إلى جانب رشاش من عيار 7.62 ملم لاستهداف الأفراد وتأمين التغطية النارية الذاتية. دبابة حاملة للطائرات. كما أسلفنا سابقا، بجانب تزويد الدبابة الفهد بمدفع رهيب من عيار 130 ملم، فقد تم تجهيز برجها بمستودع قذائف يحمل عدد 4 طائرات بدون طيار انتحارية من نوع هيرو 120 إسرائيلية الصنع، والتي يصل مداها إلى 40 كيلومتر، وهي مزودة برأس حربي يزن 3.5 كيلوغرام، ويمكنها البقاء في الجو لمدة 60 دقيقة، ويتم توجيهها بالأقمار الصناعية GPS للبحث عن الأهداف والانقضاض عليه من الأعلى. ووفقا لشركة راين ماتل، فقد تم تصميم قاذف المسيرات الانتحارية ليكون مخفيا داخل برج الدبابة ويرتفع للأعلى فقط عند الحاجة لإطلاق المسيرات. الأنظمة الإلكترونية. ليس هيكلها فقط العصري والمتطور، إنما الأنظمة التقنية المدمجة بها تأخذنا إلى مستوى آخر في تاريخ وصناعة الدبابات، حيث توفر أنظمة القيادة للسائق رؤية بزاوية 360 درجة بأنماط تصوير متعددة، كالتصوير الملون والتصوير بالأشعة تحت الحمراء والتصوير الحراري، وتوفر لها خرائط طبوغرافية لمسافة 8 كيلومترات عن وجهة الدبابة. أما مقصورة المدفع فمزودة بمنظومة تقنية متطورة جدا، حيث يقوم كمبيوتر خاص بإدارة العديد من الأنظمة، منها نظام التعرف إلى العدو والصديق، ونظام تتبع الأهداف، ونظام التصويب الذكي وتصحيح النيران، ونظاما خاصا لإدارة استقرار المدفع بشكل زئبقي لا يترك مجالا للخطأ.
وتمتلك نظاماً دفاعياً لم يسبقها إليه أي دبابة أخرى، حيث يعمل النظام كنظام إنذار مبكر يستكشف الدبابات عبر الموجات الصوتية ويحدد مصادر النيران ويستشعر الأخطار التي تحيط بالدبابة في أرض المعركة. تلك البيانات كلها تعرض على شاشات ملونة وتبسط المهمة أمام طاقم الدبابة، مما يعطيها مرونة أعلى وسرعة في التعامل مع الأهداف المعادية ويرفع من معدل الحماية. هذه الفوارق ترفع قدرات بانثر وتمكنها من مواجهة جيش من الدبابات بمفردها، فلها الأولوية في التسديد وسريعة بما فيه الكفاية للانتقال من هدف إلى آخر، ويمكنها الاحتماء من أي قذائف أو صواريخ تتجه ضدها. أما نظام الاتصالات فيكمن ربطه بواسطة الأقمار الصناعية أو استخدام الترددات اللاسلكية المنخفضة، ويستشعر نظام الاتصالات وجود دبابات بانثر في القرب ويقوم تلقائيا بتبادل المعلومات وتشكيل بنك أهداف مشترك وأقواس حماية عكسية. المواصفات العامة: بلغ طول الدبابة الألمانية نحو 7.5 متر وبعرض 3.6 متر وبارتفاع 2.7 متر، وهذه الأبعاد تتيح لها التخفي والمناورة واستخدام أي بيئة قتال لصالحها. أما وزنها فلا يتعدى 56 طناً، وهذا أيضاً أحد عوامل القوة التي تتمتع بها، فالدبابات التي تم تصنيعها في آخر 25 عاماً لا يقل وزنها عن 65 طن، أي أنها دبابات ثقيلة وبطيئة الحركة وتصدر الكثير من الضجيج مقارنة بالأسطورة الألمانية. أما المحرك فهو من طراز MTU 873 يولد قوة مقدارها 1500 حصان ومربوط بناقل حركة أوتوماتيكي من 4 سرعات، يوفر مرونة عالية للسائق في التعامل مع المركبة ويتيح لها التنقل بسرعة 85 كم في الساعة ضمن نطاق عمليات يصل إلى 500 كم. وتحتاج دبابة النمر إلى طاقم تشغيلي مؤلف من 3 أفراد فقط، هم السائق والقائد والمدفعي. التصفيح والحماية: الحديث عن وسائل الحماية في دبابة بانثر يحتاج إلى حلقة خاصة به، سنختصره قدر الإمكان، حيث تأتي الدبابة العصرية ب3 دروع و3 أنظمة حماية. الدرع الأول فولاذي يحيط بهيكل الدبابة كاملة من كافة أطرافها، يتميز عن الدروع التقليدية بتشابك الصفائح المصنوع منها والتي تقوم بتشتيت الانفجار أو الضرر دون إلحاق الضرر بباقي الصفائح. الدرع الثاني عبارة عن طبقتين من المعدن تحتويان داخلهما مكعبات فولاذية، يحتوي كل مكعب على هرم من المواد المتفجرة، وتكون قاعدته لداخل الدبابة ورأسه للخارج، ليقوم بتدمير أي مقذوف أو صاروخ وتعكس انفجاره للخارج وتحول بين وصوله لداخل مقصورة الدبابة. أما الدرع الثالث فهو درع مغناطيسي يغطي الدبابة بشكل نصف دائري عبر 4 رادارات تعمل على رصد أي هجوم تجاه الدبابة، ثم يقدم المعطيات لحاسوب النظام الذي بدوره يعمل على تدمير القذائف والصواريخ في دائرة الخطر البالغ قطرها 32 متراً. وتمتلك بانثر أنظمة لتقنية الهواء والحماية من الهجمات البيولوجية والكيميائية، ونظام تخفي ضبابي، ونظام إغلاق كامل يعمل على منع وصول الإشعاع لداخل الدبابة عند التعرض لهجمات نووية. التاريخ التشغيلي: دخلت دبابة النمر الخدمة في عام 2016، ولم تفصح ألمانيا عن مواصفاتها حتى العام 2020، وتقول إنها صنعت 400 دبابة منها. ومن المقرر أن يحوز الجيش الألماني على 2000 دبابة من طراز بانثر KF 51 بحلول العام 2026. لم تشارك الدبابة في حروب حقيقية ولم يتم تصديرها لخارج ألمانيا بعد، لذا لا يمكن الحديث عن عيوبها باستثناء أن مخزن الذخائر فيها لا يتسع سوى ل 24 قذيفة، بينما يصل العدد في دبابات المنافسين إلى 40 قذيفة. أما الحكم على أدائها وتقييمها فهذا لا يمكن في الوقت الحالي، وبانتظار النتائج التي تحرزها في الميدان. وأنت عزيزي المشاهد، ما تقييمك لمواصفات دبابة النمر الألمانية؟ وبرأيك أي دبابة تستحق منافستها؟